هشام الله يرحم لك الوالدين. هانية. شرحتيني اما الدار كلشي ميت. مرحبا. هانية. امينه. حنا غنركبو ليها الخوت واحد السيلندر جديد مليح. السيلندر المليح الخوت ما يكونش كيلعب فيه البيستون الوسط، شوف كيكون جديد داك la ferraille كيبدا يلعب. هذا ماركة مليحة الخوت، ردوا البال. السلام. داير بخير؟ الله يبارك فيك. انا عشان حنا معطلين. ايوا شوفنا شي من الخدمة كنا نخدموا. لا والو دابا وتقول اودي. ايوا تقول. ما كرهتش والله، ما كرهتش بالله. والله ما نصاوب لك. لا حاجة. لا تنوقفوا هاد. راه احسن معلم في كازا هو هذا. الله يكبر بك اخويا، الله يحفظك. اختصاص ديال الكيمكو جاو عنده. الله يحفظك. كلشي مزيان عاوتاني الماكينة. ولي هشام. عافو. علاش ما فين ما كدير لي شي بلاصة تبقى القدام هنا كتحرك؟ بولا؟ بولا هذيك بولا بيضاء. بيضاء. تجيو نشوفو ال réglage. خاصها تحيد، هي واحد الدريس تحيد. régulateur. تحيدو. لا الا تحيدات غيزيد يتحرك. دابا هي بحال ما خداماش دابا، هي ما كتريقلش الضو، كتعطيه direct. عندي شوية ناقص قدام ناقص. المهم تيجيو نشوفو ان شاء الله. الله يحفظك. عرفتي شنو ركبنا ليه؟ شوف هاد البولاج قداش. علاش ما لقيتيش الصغار؟ والله ما لقيناهم. لا ما كاينين صاحبي. والله ما لقيتش. عند خونا والو. والو. حيت عندهم واحد fixation ديالهم. شكل وغابرين شوية. دايرينهم. غابرين شوية. انا نشوف. انا الله يعاونك. صافي سير الله يعاونك. مسكين جا عندنا هو الاهل ديالو باش يصوب ساعة اللي عامر. المهم الله يعاونكم الخوت باش نحيد عليا خدمة.